السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا بكم في قناة نجوم العرب. هيا مرعش لتكشف أخيرا وجه حبيبها بصور من على الشاطئ. فاجأت الفنانة السورية الشابة هيا مرعش لجمهورها ومتابعيها عبر شبكات التواصل الاجتماعي المختلفة بمجموعة من الصور الجديدة والجميلة التقطت لها خلال تواجدها على شاطئ البحر، وظهرت فيها هيا مرعشلي وهي برفقة أحد الشباب. وقد رصدت الصور الفنانة هيا مرعشلي التي أطلت بملابس البحر والشاب الذي يرافقها خلال تبادلهما لنظرات الحب والعشق والإعجاب. وقد ذكرت العديد من الصفحات المهتمة بأخبار الفن والمشاهير أن هذا الشاب مع هيا مرعشلي هو شاب سوري، وأن اسمه يوسف وهو ابن أحد أبرز رجال الأعمال السوريين في مجال تجارة السيارات. الجدير بالذكر أن إدارة أعمال الممثلة الشابة السورية هيا مرعشلي قد نفت في وقت سابق كل الشائعات التي تم تداولها عبر مواقع التواصل الاجتماعي، والتي تفيد بوجود علاقة عاطفية تجمع النجمة هيا مرعشلي بالنجم السوري الشهير نصيف زيتون. وبمجرد نشر الصور لهيا مرعشلي مع ذلك الشاب السوري تساءل الكثير من المتابعين عن حقيقة ارتباطهما رسميا، فيما تساءل آخرون عن موعد إعلان الفنانة هيا مرعشلي لهذا الارتباط بصفة رسمية. الجدير بالذكر أن هيا مرعشلي هي ثمرة زواج الفنانة السورية رندا مرعشلي من الفنان طارق مرعشلي قبل أن ينفصل قبل فترة، فهي من عائلة فنية بامتياز، فجدتها هي الفنانة القديرة ناهد حلبي، وجدها الفنان القدير إبراهيم مرعشلي.